سيسبونسيون ديال الترقيب في الطريق. كاين هاد لي غوتور هذا المنتج ديال لا سيسبونسيون. كاين هاد الشاب، كاين لي زامورتيسور قلبناهم راه مزيانين. هادو لقينا هذا ديال لا سيسبونسيون هاد لا غوتور تريونغل لقيناه ب100. لقينا هاد الشاب، لقينا هاد البيالات ديال هنا راه باقا ما جاتش، لقينا لا سي كوموند مكايناش ملقيناهاش، هما اللي بدلناهم هما هادو. وكاين هاد الجهه الاخرى جهه اليمين هما حتى هي بدنا هاد الشاب، بدنا هاد التريونغل. هاد السيلون بلوكات اللي لداخل هادو تيموتو، وتيبدا عندها واحد التقرقيب في السكوس. كاين حتى هاد البياليط تتكون غير شي تقرقيب صغير، غير واحد الامورتيسمون صغيره، شي واحد دودانا صغير تسمع طرق طرق، يعني تتموت هادي اللي تديرها. هنا السيلون بلوكات راه في السكوس خايب تسمع طرق طق، هي هو لي زامورتيسور. المهم هادو هما الاسباب ديال لا سيسبونسيون وديال كاين لا روتين هادي اللي قلبناها مزيان التحتانيه، وهادي مزيان. ولات لي بدلنا لهاديك هوندا سيفيك، هذا ميت وهذا شوف تيلعب، شوف تيلعب سيلون بلوكات. هو السبب ديال لا سيسبونسيون تقرقب في الطريق في السكوسات. شوف هذا كاين هاد الشابات هما لقيناهم ميتين هما. سمعت شي تقرقيبهم هذا تا هو ميت. هادو فيهم كوش ودروات، مكانش يركبو. هادو فيهم كوش ودروات. هادو من بعض الاسباب ديال التقرقيب في السكوس ديال الطوموبيل. رايت كوش ودروات، دي ال ودي ار، هادي الدروات وهادي كوش. ال كاين